السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأدمين ديال صفحة موجه، موقع موجه بوان نت وشان يوتيوب موجه باك. اليوم إن شاء الله بغينا نديرو حلقات على كلاس بريبا. بغينا نهضرو على واخا متأخر نهضرو على لوائح الانتظار بويسك باقا لائحة انتظار رقم جوج ولائحة انتظار رقم ثلاثة، ونهضرو كذلك على الافاق ديال كلاس بريبا. بغيت نوضح بزاف الحقائق ونفند ونتحضر واحد بزاف الاشاعات اللي سلبيه، ولكن اللي سلبيه ولكن ماشي حقيقيه. ونشرح بزاف الافاق ديال هاد الكلاس بريبا، وعلاش مزيان هاد الكلاس بريبا، وعلاش انا تنفضل الكلاس بريبا على لي زيكول دانجينيور بوست باك. ونهضر كذلك على لي شنو نقول لك لي زاستيس شنو خصك دير باش تنجح على كلاس بريبا في السي ان سي اللي هو كونكوراسيون كومان و افيك كلاس مزيان. علاش بوكوا با تجيب كون ادمي ولا ادمي ديسبونسي اورال، وحتى ادمي تاهي مزيانه ماشي مشكل وهو النجاح. نهضروا على عاوتاني كذلك تجيب المدارس الفرنسيه، نهضروا كذلك احسن بروغرام اللي خصو يديرو الواحد، يعني بحكم التجربه ديالي في بزاف المرات، يعني البروغرام ديال القرايه كيفاش يكون. وكذلك نعطيك النصائح على الكتوبه كذا. يعني كاين بغيت مابقاش ندير بزاف الحلقات، وتتمنى منكم نتوما شنو نقول لكم. المهم غيكون الا كان يكون واحد العدد بسيط ديال المهتمين ما عنديش مشكل. الا استافد واحد ولا جوج الناس راه عندي هو الربح انا هذا. تتمنى منكم تتبعوا الشان ديال اليوتيوب، تتبعوها ان شاء الله وديروا لها في اللو. وكذلك موقع موجه بوان نت ما كانش حاجه جديده، خلاص لاباج راكم عارفينها. اي حاجه جديده اي حاجه مهمه كنحطوها تماك. على بركه الله نبداو بلوائح الانتظار. دونك حنا ما هضرناش على لائحه الانتظار الاولانيه اللي دازت في جويي. مالوغوزمون كان بروغرام ترو شارجي، ما قدرناش نهضروا عليه. دونك كنهضروا على ليست داتوك نيميرو 2 ولا ليست داتوك نيميرو 3. دونك لا ليست داتوك نيميرو 2 غتكون من لو 6 9 حتى لو 8 9. وفي لو 6 غادي يكون ام بي اس اي، لو 7 اي سي اس اي اي تي اس اي، ولو 8 اي سي اس اي اي سي تي. اللي بغيت نشرح لك واحد المعلومه اللي بنادم قليل مع بزاف خدمنا عليه بزاف ديال ما عارفيناش كيفاش يديروا هاد الكلاس بريبا، هو انه في لا ليست داتونت الحضور ديال التلميذ ماشي اجباري. حتى الحضور ديال عائلتك ماشي اجباري، واخا تلقى شي ولد الزنقه تقول له خويا الله يرحم والدينا ولا شي واحد تقول له هاك فوتوكوبي لي جالس ديال الباك افيك لي رولفي ديالي سي حطهم ليا اونتر 9h et 11h. جو ريبيت اونتر 9h ديال الصباح و 11h. من موراها ما كاينش تحط حيت مع 13h تيقولوا ولا قبل 13h تيقولوا شكون اللي تهز. دونك ماشي مشكل، يعني بحال كان عندك شي ليزاتون في شي مدينه وحده اخرى في شي مدرسه ولا شي حاجه، بامكانك توكل شي واحد حتى شي واحد كما كان تقول له فوالا، تقول لهم انا ولد خالو ولا ولا اي حاجه فوالا وتيقوم بالواجب. ولكن خصو يصبر هذا السميت تماك من 9 حتى لواحد تقريبا. هذه الحلقه الاولى. دونك لا ليزاتون الاولانيه لا ليزاتون نيميرو 2 كاين اونتر لو 6 و لو 8، ولا ليزاتون نيميرو 3 كاينه من لو 17 و 19. alors كل عام اللي داز كانت لا ليزاتون نيميرو 3 في لو 27 لو 28. يعني الحمد لله يعني سبقوا شويه. ليزاتون نيميرو 3 تكون بالنسبه ديال القرايه. دونك نهضروا على لي شونس. باش نهضروا على لي شونس ديال اي واحد في كلاس بريباراتوار، ولا بدا نهضروا على لي ليزاتون ديال لي زوطر ايكول اي فاكولتي لي غرون ايكول، باسكو واحد كلاس بريبا يعني عنده دي بون نوت. دونك يكون لي كونكورون ديالو يكونوا جايبين دوطخ ايكول. دونك شنو غادي نديرو؟ غادي نمشي نشوفو لي زاتون ديال المدارس الاخرين كاملين: ميديسين، دونتير، فارماسي، l'ENSA, l'ENSAM, le NCG et la PESA. Donc pour médecine, طنجة سالات
سالات ليست داتونت. و اونتر بارونتيز تهزو كاملين في طنجة، ليست داتونت كامل تهزات. بوغ اكادير سالات لو 27 جويي كذلك. بوغ مراكش لو 26 جويي بداو بكري سالات وتا هما هزو كلشي. بوغ كازا تا هما سالاو وهزو شي اون فانتان بيرسون، هزو شي هادشي تقريبا اللي عندي لي شيفر اكزاكت دابا نهضر عليه. المهم اللي تيهمنا دابا هما كلاس بريبا ميتي تاع طنجة اكادير مراكش كازا سالاو. الوغ كو غابة فاس وجدة مازال. دونك المهم غيكونوا دي بلاص، غيكونوا بزاف ديال البلاص. يعني صافي على انهم يسالاو مراكش كازا كذا، يعني بعدا اللي في لا يدفع كلاس بريبا في كازا مراكش لي ريجيون دو طنجة اكادير غيكونوا دي بلاص كثر من لي ريجيون ديال الرباط فاس وجدة. بوغ دونتير ما عندناش واحد انفلونس كبير بحال ميتين بوست. ميتين عندها نومبر كبير كتهز بحال الرباط 500 والصف، فهمتيني. بوغ ميديسين ديال بوغ دونتير كاين مازال ما دوزوش لاطونت، كاين لو 7 اي لو 11. بوغ لو فارماسي كازا سهلات لو 31 جويي، الرباط لو 8 سبتمبر. بوغ انسان كازا سهلاو، انسا الماروك انسا ديال لي زنسا كانت دايرين ليست داتونت نيميرو 3 كان في 31 جويي. و اونتر بارونتيز كاين ديك بروبليم تكنيك فوالا دابا يلاه توصل الميساج قال لي حكاك تليفون اجي ل 31 جويي وما عيطوا علينا وعاد دابا كاتبينها لي. دونك غتكون واحد ليست داتونت نيميرو 4 ومازال ما معروفينش لا دات ديالها ان شاء الله باذن الله. بوغ لو اس اس جي غتكون لو 8 سبتمبر. دونك لو 8 سبتمبر دونك غتكون مزيانه بوغ نسحب لو اس تي. علاش اس تي اس علاش سيرتو اس تي تسحب ليكونومي؟ علاش؟ لان النهار لو 8 سبتمبر كوانسيد افيك لا دات ديال كلاس ديال ليست داتونت نيميرو 2 ديال اس تي. وكما قلت بريزونس ماشي اوبليغاتوار، ولكن بنادم ما يعرف راسو يدخل في لو اس جي صافي ما عنده ما يدير بلاصتو. ولا بيزا صافي سالاو هاد العام هذا تستافدوا من الدراسات، يعني بدلوا السيستم كامل ديال ليست داتونت، بدلوا كامل، بدلوا حتى الكونكور، بدلوا كلشي. دونك شنو نقدروا نختصر؟ انه غيكونوا دي بلاص، غيكونوا دي بلاص بزاف، غيكونوا موجودين دي بلاص في ليست داتونت نيميرو 2 بزاف. يعني تيكون واحد الحركه، يعني كان واحد هنا غيمشي. وانا قلت نهضر عليكم على قبل كنا ترى موجودين دي بلاص، موجودين دي بلاص باش نكون دابا الناس غيديروا كنا ترى بلاص بريباراتوار. كاينين دي بلاص شهرين مواليها سحبوا الباك ديالهم وتسجلوا في شي مدارس اخرين كنعرفهم. انا سحبت بزاف الناس اللي سحبت لهم الدوسي ديالهم. نشوفوا على هذا العام هذا كان اكسبسيونيل في نسبه النجاح. اول مره في التاريخ وصلت نسبه النجاح 71.9%، تقريبا 70 جو بونس، المهم في 70%. ومن غير هادشي كامل النصف من عدد الناجحين جايبين دي مونسيون. يعني تبارك الله كانوا نقاط مزيان، كانوا دي نوت. وباش ندير واحد كومباريزون ما بين هذا العام هذا في كلاس بريباراتوار من السيناريو اللي يكون بان ليا واحد السيناريو اللي قريب. دونك ما عرفتش ان انا جبت لكم نشوفوا هذا فوالا. دونك لا ليست دونك الناس تاع لا ليست نيميرو 1 اللي بقاو بلايصتهم اللي بقات بلايصتهم لي مصادر شنوبه تيكون عندهم بريوريتي في لا ليست داتونت نيميرو 2. دونك هما الاولانيين غيبداو بهم. دونك باغ اكزومبل هادي كونيترا دونك اكسبتي حبسوا واحد نيميرو 61، حبسوا واحد 174.61 فوالا، عقلوا 174.61 هذا زاد نيميرو 2. دونك باردون في الام بي حبسوا واحد برا مزيان، حبسوا واحد 176 فوالا. ام بي حبسوا واحد 176.16. نشوف داخل في
كتهضر على سونس فيزيك 176 كتهضر على سونس فيزيك. بوغ سونس مات هبطوا حتى 141 هبطوا. فوالا هاي اكسبتي 141 سونس مات بوغ فيليير مات ام بي. دونك نحبس واحد هنا بلا نطول بزاف. غيكونوا دي بلاص موجودين دي بلاص بوغ في الدوزيام ترونش. ونبغي نقول واحد الهضره واحده اخرى. تخوازيام ترونش اللي بلا ننتهي منها اللي تيكليك انا مكلاسي 600 انا مكلاسي 700 انا مكلاسي 800 واش يقدروا يجيو عندي؟ ما يمكنش. بغيت نقول لكم اكبر خطا كيوقع هو هذا، لان كما قلت لكم راه كاينه لي زاتونت اخرى في لو 6 لو 7 فاس في غابه في وجده. انسي كاين فارماسي في لو 8 سبتمبر، وكاينه دونتير في 11 سبتمبر في 7 سبتمبر. وهادشي كامل كاينه لو ان سي جي اللي غتهز واحد الفاغ كبيره نهار لو سبتمبر. يعني بنادم مكلاسي 2000 2005 غادي يتهز ان شاء الله. يعني غادي يخواو عاوتاني بزاف د البلايص. وانا ما تنبغيش نهضر كما قلت لكم بلا ادله بلا كلمه ولا شي حاجه. نعطيكم اكزومبل ديال كازا. نشوف لكم كازا. فوالا اسيدي كازا كازا تهز فوالا كازا في لو 27 9 في 2016 هذا الاول العام اللي فات. دونك هذا هو السيناريو اللي كنقري. كازا اسيدي في يعني في 3 ترونش وصلوا حد 2 ترونش. هذه في الخنساء فيليير هذه بور ام بي سيونس فيزيك. وصلت للكلاسمون 174 ديال دوزيام ترونش. دونك ما وصلتش 3 ترونش بور سيونس فيزيك. الوغ كو نشوف معاه بلاتي فوالا. الوغ كو في محمد 5 كازا ليسي محمد 5 في ترونش 3 وصلوا كلاسمون 784 سيونس فيزيك. وي 784 وصلوا ترونش 3 700. بنادم ما جاش انت فوالا اللي مكلاسي كانوا 10 بلايص خاصهم. الاولاني 76 الثاني 784. بين الاول والعاشر اكثر من 100 واحد ما كاينينش. 784. زيد نشوف واحد اخر. هذه بوغ قلنا الفيليير ديال ام بي بوغ فيليير بي سي اس اي. فوالا بوغ فيليير بي سي اس اي سيونس فيزيك. فوالا بقى معايا فيليير بي سي اس اي سيونس فيزيك. هادي محمد 5 فوالا. هنايا زيد كونترول باردون هنايا كذلك إزاتون كيلومتر 677. يعني بقاو بزاف البلايص خاويين. فوالا في محمد 5 784. شنو نقول لكم؟ يعني الواحد ما يقطعش الامل. يعني كاين دي شونس كاين يعني في سواء ما جاتش في دوزيام ترونش سير التخوازيام راه مازال كاين الحضور ان شاء الله 780. وعندي دوطخ ريزولتا نوريها لكم. ولكن بغيت ندير شويه باش نطول الوقت ما بين الحلقات حيت انا باقي كما قلت لكم نهضر على بزاف د الحوايج على كلاس بريبا. كل ما يتعلق بكلاس بريبا باسكو انا دورنا كلاس بريبا زعما هو خلينا نخوض في كلاس بريبا مرة العائله الاصدقاء ولاد الاصدقاء ديالي قريناهم يعني قابلناهم في كلاس بريبا من ا حتى لزد. ميم حتى التخرج ديالهم حتى داو الفيليير في سي ام سي يعني لافيكتاسيون حتى كملوا قرايتهم حتى تخرجوا. تتمنى يكون هذا الفيديو فيه شي حاجه اللي استفدتوا منها، وتتمنى منكم التشجيع. هاد الفيديوهات كلها في سبيل الله، ما فيها حتى شي ربح ولا شي حاجه ولا مقابل مادي ولا شي حاجه، فقط كمساعده لكم. الله يوفقكم ولا يفرح والديكم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.